بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم فسمع جليس تكمامات سمى جليس هنا سوري الملك لنقصو مالنا كان قد عمي دغمستو تاورا فاته متى سوزن بهدايا كثيرة بزوي هنا هدية يزو فقال قالوا ما ها هنا لك الزلال لو كوزي اللو قالوا أجمع باتقالي إن أنت شفيتني قالوا أنت كفوسكن يقولوا لا أنت نبروا الله سبحانه وتعالى كفيل باروتشن بكرم لا يالك قال كف يدرقال سوتشن يفوسوا يشلال حقيقة فواشوا من الله سبحانه وتعالى ይሄንን እንደ ሰበብ ሰጥቷል الله سبحانه وتعالى ለባሮቹ ነገር ግን እንደ ሂዳያና መሰል ነገሮች بالله سبحانه وتعالى እጅ ነው ለዚህ ነው ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء ብሏቸው إن أنت شفيتني فقال إني لا أشفي أحدا بالله بزيه يتوقع الله سبحانه وتعالى باريا يهونا سو بجو من الوقت خوارق العادات لمالين يقدروا نقروج يتايو اندهونا مال كلمان يوطوا نقروج بملكاموچم يسرالو بمطفوچم يسرالو من ليباچو نطبوچ ይኖራሉ አንደኛው እዚህ ላይ እንደምትመለከቱት ነገሮችን ወደ الله سبحانه وتعالى ያስጠጋል የአላህ ባሪያ ይሆነ እንደሆነ እንደገና ተአምራቶችን በሚያሳይ ጊዜ هداية الخلق تفلقونه باروش ولا إسلام انديقب ولا كتنيا منقر انديقب تفلقونه انجي كيسه لما ولا تعالى من النسو ميساروت عندما سماكون بسراج ان يفلقوا على الله سبحانه وتعالى باروش النزاسة زناكون بسراج ان يساروت يسوون غنزب لما مزبر اندي اين نقروش يميساروت إنما يشفي الله تعالى فإن آمنت بالله بالله يأمنك هنا دعوت الله لك دعوت الله فشفاك الله سبحانه وتعالى لمننا فشفاك يفوسها له فآمن بالله بالله من أو جبريل من دجال عندما تاوقت يتلاعيو تأمراتوچن يزونو የሚመጣው የተላዩ የሚገርሙ ተአምራቶችን الله سبحانه وتعالى ሰጥቷል እንግዲህ ፈቅዶለታል ስለዚህ እነዚህ ነገሮች ብቻቸውን የሰዎችን መልካምነት የሚያሳዩ ናቸው ተብሎ ሊታሰቡ አይገባም فآمن بالله تعالى فشفاه الله تعالى الله سبحانه وتعالى فوس وادانه فآتى الملك ولا نقصه يدا يا يتفوسوا يا نقصه كماماج أين سور ينبروا معه فجلس إليه ودسو تكمدك كما كان يجلس يكمد نبروا فقال له الملك من رد عليك بصرك ما أنه رقم وينهن من لسله بروال قال ربي بروال قال ولك رب غيري دقمو كان يوجه أنت قيت الله اندي بروال ይሄንን ሁሉ ሲሉ ግን በውስጣቸው የተቀበረ ነገር አለኮ የሚያምኑበት ነገር ማለት ነው እሱ ምንድነው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ፈጣሪያቸው እንደሆነ ፍርዓውን ከዚህ የበለጠ ነገር ተናግሯል አና ረብኩም الأعلى እኔ ታላቁ ጌታችሁ ነኝ የሁላችሁም ብሏል እኮ ከዚህም ጋራ ግን አላህ Subhanahu Wa Ta'ala እንደገለጸው وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر يوق نبرت أنك قمت فرعون راسه يتعلم هونم بتشاسان جيتان دان لو يوق نبر فرعون دي آية كفر من دنو من له جحود هذا لم يدي إباء الناس تكبار ألا برقت وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين قال ولك رب غيري قال ربي وربك الله قل الله يملسن انجي سويت اندزي ሆናል በፍርዓውን ዘመን የነበሩ ድግምተኞችን ተመልከቱ እስኪ ያመኑ እለት የተናገሩትን ነገር لأصلبنكم في جذوع النخل እያላቸው ማለት ነው እጅና እግራችሁን
እያخላለፍኩኝ ቀኝና ግራውን እያደረኩኝ ቆራረጣችኋለሁኝ ብሎ ሲላቸው ራሱ እንኳን አልተመለሱም ነበር እዚህም ላይ ምን አለ የኔና ያንተ ጌታ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ነው ብሏል ربي وربك الله فاخذه يازو فلم يزل التوكل يعذبه سن كمقطات حتى دل على الغلام بغلام ولا يسكن ملائكه درس ማለት አይ እንግዲህ እንግዲያውስ የፈወሰኝ እሱ ነው ብሎ ሰበብ ሆኗል